السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني متتبعي ومحبي فتي حسان وقناة فتي حسان. ليلة سعيدة، كي دايرين؟ بخير؟ صحيحتكم؟ أحوالكم كي دايرين مع الحجر؟ الناس ديال المنطقة جوج كي دايرين مع الحجر؟ اجتهدوا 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 باش تدخلوا المنطقة واحد. أنا راه واحد منكم، أنا راه في المنطقة جوج. والناس ديال الواحد ما تستهنوش بالامر، وحاولوا تحافظوا على السلامه ديالكم وديال غيركم. نهضروا شويه على الكينتي اللي داز اليوم. كيف جاتكم تحليلات الخوت؟ شنو قلنا لكم على لو دو؟ ونبغيكم الله يجازيكم بخير ترجعوا الفيديو من الرقم 10 للرقم 12، تعاودوا تصنتوا له مزيان. هادشي علاش كنقول لكم بنادم يتصنت الفيديو مزيان، ما يمرش مرور الكرام باش يوصل للسيليكسيون، لان السيليكسيون بارفوا يمكنش باش غادا تقدر دائما تكون لاريفي كاينه، لان اذا تصنتو ما بين العشرة و 12، ملي وصلنا الرقم 10 و 11 و 12 كل واحد، ومن بعد في 12 في 11 هضرنا هضره، وفي 12 عاوتاني تكررت لكم نفس الهضره باش بنادم يستافد مزيان. بالنسبه لابواط نوار عطاتكم 2 و 10، وبالنسبه لا ديرنيير مينيت عطيناكم 2 عاوتاني جات التروازيام، وفي السيبليمون عطيناكم 10 و 5 جات 10 اون تيت. وهادشي اللي كنت كنتمنى، كنقول لكم كنتمنى او موان يجيو فيهم 50% جوج كالعاده، وفعلا جاو جوج بحال هاد السيمانه كامله تبارك الله الحمد لله. لان باش كنقول لكم اذا تصنتوا الفيديو مزيان اليوم كنتو غادي تحطوا اون بون باز، وديك الساعه رشو باش ما بغيتو. وهضرت لكم على واحد الرقم، قلت لكم الاخوان اللي مسك عليه الله وكذا ردوا البال من الطريز رشوا به، ردوا البال من الطريز رشوا به. يعني كما كنقولوا عدانا العيب، كنوصلوا لكم المسائل حتى لعندكم وبكل امانه واخلاص، زعما الصراحه والصدق، ما كنحاولوا ما امكن اننا ما نخبيو عليكم حتى شي حاجه. علاش؟ لان احنا بحال بحال كنبغيوكم تستافدوا. كنقولها لكم دائما، كنقول لكم الشعار ديال قناه فتي حسن، حتى واحد ما يخسر، او موان بنادم يلقى باش يلعب. وكنقول لكم عاوتاني انا ما كنعطيكم والو من جيبي، خصني كلشي يربح كلشي يستافد، اللي ما داش الكثير يدي القليل، وهذا هو الهدف ديالنا. يعني كنعاود نكرر بنادم الله يجازيكم بخير يتصنت، راه نقدر ما نعطيكمش لا سيليكسيون، ولكن تصنت للتحليل كيفيدكم بزاف، راه كيفيدكم وتقدروا تاخذوا منه لا باز اللي هي باز سوليد، وديك الساعه اللور دبروا راسكم، راه كل واحد وجهده. باش نكونوا واضحين، لان علاش بارفور كنفضحوا لكم كاع كلشي كنفضحوه. بحال اليوم راه بحال كنقول لكم راه الكورسه غادا تدور على العشرة والحداش و12، راه بحال كنقول لكم ردوا البال الخوت، ردوا البال. وقلت لكم ردوا البال داك الطريز، قلت لكم راه الديس راه الا ما هش رجلو اتونسيون راه غيكون في لا كومبينيزون غانيونت. هضرنا لكم على الدو، قلنا لكم اتونسيون راه غادي يدير ان بون نيميرو. ايوا اخويا اش غادي نقول لك، راه هذا جهدنا وما تسمحوش لنا خبينا عليكم شي حاجه الا في حاله وحده،
وهي ان لي زابوني هادوك شكل اخر باش نكونوا واضحين، نحيدو على الرقبه ديالنا، هذاك راه كيبقى شكل اخر وكتبقى معامله اخرى بيننا وبين الاخوان ديالنا. دونك نقولوا بسم الله ونمشيو للتحليل ديال الكينتي ديالنا ديال غدا بحول الله، اللي غادي يكون في لافال رينيون 1 كورس 3 اتلي 2050. هاد 2050 راه بحال ديك 1000 و 1100 و 1200 ديال البلا بالرقمات قشع. غادي يكون ديبار اوتوستار، تيران ديال الصابل، كورد اغوش 16 بارطون. الديبار غادي يكون مع 2:04 بالتوقيت المحلي ديالنا ديال المغرب الحبيب. باش غادي ندوزو للتحليل ديالنا ونهضروا شويه على الكورسه. كنشكر كاع الناس سواء خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن او اي واحد يمر القناه ديالنا ولا ما يكونش مشارك معنا، وكنتمنى انه مع المده يشارك. et je passe le bonjour et je remercie tous les parieurs du monde qui nous encouragent. وكنشكر كذلك الناس اللي تزادوا معنا اليوم في القناه. واحد 9 ديال الناس راهم تزادوا عندنا اليوم، كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم في القناه، قناه فتيحه سانتور، في قناه الاصدقاء، قناه الجميع. مرحبا بكم اخويا، ولهلا حشمنا معاكم. دونك غادي نهضروا على الكورسه ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي قلنا لكم غتكون في لافال. كورسه عاوتاني ملغومه لا يستهان بها. علاش؟ لان فيها دي شوفو اللي هما مزيانين وجاو في الدوزيام لين. سا ديبون واش تيح ليهم المسافه القصيره بالمور طونوبيل وفي الدوزيام لين واش يلحقوا مع لي شوفو دو تيت. سي اون كورس دو فيتاس، دونك كتبقى السياده دائما الخيل اللي دايرين مسافات قصيره ودايرين فيها ان بون كرونو. دونك ردوا البال مع هاد الكورسه هادي ونبداو التحليل ديالنا على بركه الله. غادي نبداو ديريكتومون بالرقم 2. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات، طري اريغولي، كيدير لا دروات وكيدير لا غوش مزيان. غيديبيتي في هاد التيران، كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور، ما عندوش مشكل في المسافة، بيان بلاصي ديريير لا فواتور. اتونسيون ا سو شوفال. هاد العود هذا كنتمنى يكون في لا كومبينيزون غانيونت، مي نقولوا انه لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي، مي كنظن انه غادي يكون في لا كومبينيزون غانيونت الى ساعدو الحظ، وكنتمنى. غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هذا جينيتور فحل مال عنده 6 ديال السنوات،
n'est pas régulier. كيدير لي سبيسياليتي بجوج، لوطرو مونطي و لوطرو اطلي. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا، عندو ان بون نيميرو ديرير لا فواتور، غادي بيه الرفاه. راه الا بقى ساج وتعامل معاه الرفاه، لان الرفاه كيجيبو يعني كيتفاهم معاه، ولكن اون سي جامي، لان هادي دايما كتبقى لاطلي، كتبقى راكم عارفين ادنى هذا كيهز رجليه. دونك هاد السيس الا بقى ساج راه il peut même خوار فراسكم. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7، لو نيميرو 7. هادي نانا نتيوة فميلة، عندها 6 ديال السنوات، ني با ريغوليير مي كتكون مزيانة ديفيري دي كات حتى هي. اون برومي بوطو جات مي عندها لو 7، وهداك لو 7 راه ابين ليكستيريور لان منو اللويت. إلا لوكانو يعني الدريفر ديالها سميتو لوكانو، إلا عرف يجيري هاد لو نيميرو 7 وتبلاصا مع لي شوو دو تيت في الديبار، كونوا على يقين غادا تكون في لاريفي 4 5، لأن عودة زوينة وعندها مع لي كور ديستونس. غير إلا تبلاصات في الأول هادي غتقدر دير 4 5، سينو راه مكاين والو. غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8. هاد الرقم 8 مال فحل جينيتور، عنده 7 سنين، ريغوليي مي مرة نص سيتادير 50% عنده داير لا ريغولاريتي. كيضرب 4 كيديسكاليفي، كيضرب 3 كيديسكاليفي، كيضرب 5 كيديسكاليفي. دونك كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا. مزيانة بون. بالنسبة لي كور ديستونس مخيرة فيهم، يعني عندها مع المسافات القصيرة. المشكل اللي عندها هادي هو لو نيميرو 8 ا ليكستيريور، هذا لو سول بروبليم. راه راكب عليه دافيد توما، الا عرف يجيري هاد النيميرو كيما كنقول لكم انا توما كنسميه القناص، الا جيرا هاد لو نيميرو 8 وبلاصه لا بوين دو فيتاس ديال العود ديالو في الاول وتبلاصه مع لي شوفو دو تيت، راه il peut برويي لي كارت. يقدر يكون في التيرسي ماشي بعيد.
ولكن اكونديسيون، انا كنقول لكم اكونديسيون انه يتبلاصا مع الشوفو دو تيت في الديبار. بون المهم حنا غنحطوها في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو للنوتر كونكيرون منافس اخر اللي هو الرقم 9. هذا هونغر نيميرو 9. هونغر عنده 7 ديال السنوات، تا هو ريغولي نص نص، كيكون طري بيان ديفيري دي كات، ماشي غير بيان طري بيان بحال غدي ان شاء الله. ما عندوش مشكل في لا ديستانس، كيدير القصير وكيدير الطويل، ما عندوش مشكل، يعني سادابط ا تو لي ديستانس. المشكل ديالو جا اون دوزيام لين، غيخرج من مور الاه. ولكن مع لو باب حتى حاجة ما مستحيلة، غنحتفظو به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. وعلاش لا يكون، الا ما كانش يكون دوزيام ولا تروازيام. غادي ننتقلوا ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هذا مال عنده 6 ديال السنوات، يعني معقول على العموم، ريغولي دون لونسومبل. هذا ستان اترونجي كيدير كاع لي ديستانس، طري بيان ديفيري دي كات، ملي كيكون بحيث الصباط ديالو كيكون زوين. المشكل حتى هو اللي عنده سون نيميرو 10 ديريير لا فواتير غيكون في دوزيام لين. مي النيفار بحال بغيتي تقول انسيستي عليه، لان لا رونطري ديالو كانت ما بيهاش، و انسيستا باش يعاود يركب عليه في هاد الكورسه هادي. دونك اتونسيون، مادام انسيستا باش يعاود يركب عليه وواخا لا كور ديستونس و اون دوزيام لين، دونك ما غاديش نمشيو ضدو، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. و اتونسيون، غادي ننتقلو ديريكتومون للنوتر نيميرو اللي هو الرقم 13 لو نيميرو 13. هادي فيميلا نانا تا هي عندها 9 سنوات. هاد العودة هادي في لو ديبي ديالها ما كانتش مزيانة، ولكن من نهار ديفيرات دي كات ولات ريغوليير، كدير كاع لي ديستانس. المشكل هو الدوزيام لين تا هي بحال اللي قلت لكم في الاول، ولكن راكب عليه هذاك لو بتي بازير الكسندر ابريفار، هو اللي في السيكلي ديالها. بما انها كما قلت لكم ريغوليير، وخصوصا ملي ولات كديفيرا دي كات، وهي يعني اغلبيه كتكون في لاريفي كتدي الفلوس، غادي نحتفظوها بها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. وكنتمنى انها تكون هي لوتسايدر ديال الكورسه. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر نيميرو، النوتر منافس، النوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 15 رقم 15. هذا فحل مال جينيتور عنده 6 سنوات، ريغوليي مي نص نص تا هو، كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا. هاد 15 سبيسياليست دي كور ديستونس، يعني معلم ديال لي كور ديستونس ديال المسافات القصيره. كيتفاهم مزيان مع البيلوت ديالو. المشكل حتى هو في الدوزيام لين، هذا هو المشكل اللي عنده،
مالغري سا راه il peut se placer ولا يقدر ياخد شي بلاصة زوينة. دونك غنحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا. والى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا باختصار، لان كما كنقول لكم في هذه الايام الاخيره غتلقاو دي نيميرو في لا سيليكسيون ما هضرناش لكم عليها في التحليل، ولا رديتو البال اغلبيه ديالهم كيكونوا في لاريفي، سيرتو مثلا الواحد ديال اليوم. ها هو الواحد ديال اليوم، ما عطيناهش لكم في التحليل ديال البارح الا رديتو البال. بدينا ديريكتومون بالدو تروا وحنا غاديين، وحطيناه لكم ها هو في لا سيليكسيون وجا، لان لا سيليكسيون حطينا الجوج وحطينا العشرة هما الاولين. دونك ها البدايه ديال لا باز، باش قلت لكم بنادم اذا كان يتصنت مزيان، لان انا بقات محرفه لي شكون غندير في الراس، واش الديس ولا هذا. خفت من داك الديس، قلت ربما يهز لحظه شوف فين لحناه، ولكن راه 12 اللي كان عندنا اون تيت. الله يسمح لنا. وي ها هو انا تفكرت 12 هو اللي كان اون تيت. كان عندنا الدو، كان عندنا الديس، الأونز شوف فين كنا حاطينو لحينو بعيد. الان الطريز باش قلت لكم ردوا البال الخوت، الطريز اللي عنده الفلوس يرش به. فوالا هذا هو المشكل. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال غدا. غير هو غيبقى عندنا لو مونك ديال لا بواط نوار، ما غاديش نعطيوها لكم حتى نعطيوها لكم مع لا ديرنيير مينيت غدا ان شاء الله. وبحوله الى طول ربي العمر. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ديال القناه. لا سيليكسيون دو وي شوفو ديال قناه فاتحه سانتيرف هما 9 6 10 13 2 15 8 et 7. أعيد الأرقام الثمانية لقناة فاتحة سانتيرف: 9 6 10 13 2 15 8 و7. 9 16 13 2 15 8 و7. الكينتي ديالنا ديال لو 13 6 2020 اللي غادي يكون ان شاء الله في لافال. بالنسبه لي سوربريز عندنا 3 وعندنا الكات، عندنا 3 وعندنا الكات. و كما عاوتاني اللي غادي يدير اون باز، وتأكد منها اون باز سوليد، ممكن انه يرش بالواحد اللور، قلنا بالنسبة للأرقام المفاجئة ديال القناة هما 3 4 3 4. والإخوان نعاود لي مسك عليهم الله بغاو يجربوا بداك الواحد يرشوا به اللور، مرحبا، الله يجيب لهم التيسير. بالنسبة لابواط نوار إن شاء الله راه بلاصتها خاوية، غادي تعطاكم مع لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنقول لكم تبارك الله عليكم، وما تنساوش الدعم ديالكم الاخوان، الله يجازيكم بخير. لي لايك باش تزيدوا تشجعونا وتدعمونا، وديروا لا ديفيزيون لي فيديو ديالنا للاخوان ديالكم والاصدقاء باش تعرفوا على القناه، وهما بدورهم كذلك يديروا لها الاشهار. ولأول مرة كيشوف القناة ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنشكركم وكنقول لكم الله يحفظكم على الدعم ديالكم والتشجيع، جميع الاخوه اللي كيدعموني ويشجعونا.
وحتى الاخوان اللي غير كيدوزوا للقناه وهما مشاركينش كنقول لهم شكرا بزاف، لان هذاك راه في حد ذاته تشجيع. دونك خوتي خواتاتي، الى اللقاء بكم غدا ان شاء الله، وما تنساوش دعواتكم وفكروا مزيان. وبنادم راه قلت لكم الكورسه راه ماشي نورمال، راه شي كيجر شي وكيتقلب اللعب كامل بحال اللي قلت لكم اليوم. والله يسهل ما صعب، والله يجيبها سمينه، وبالتوفيق ان شاء الله، وتصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمه الله. الى اللقاء في الفيديو القادم.